بغينا نوريكم واحد الفضيحة. هاد الناس ديال الحجاج ديال المغاربة اللي جايين، الوزارة كتكذب عليهم وتتقول لهم غنعطيكم الناس مسؤولين بكم تما وغنعطيكم الكيران. ما كاين لا كيران، الناس كتموت بالجوع، 3 ايام هما كيموتوا بالجوع، ما كاين الا مؤطرين لا مسؤولين لا حتى شي حد. وهالناس كل واحد غادي يشهد وكل واحد يقول لكم اشنو. تفضل. حنا يمكن شنو طاري لنا لكم؟ حنا يمكن لنا ملي نزلنا في المطار ديال جده وحنا جايين في ذوك الكيران اللي كما كيدوز ال vitesse على البزز، والحجاج ديال المغرب كلهم في هذه الحالة اللي حنا طايحين فيها. حنا 3 ايام وحنا هنا كيسخنوا لنا الماكله، كيسيبوها ببرميل ديال الماء طايب، ولا يعقل ولا كانوا البهايم ما تيديروش لهم هادشي. وفينا هما هاد المسؤولين اللي هما صيفطونا؟ فينا هاد البعثة المغربيه؟ وفينا هما هاد الوزير ديال الشؤون الحجاج؟ فينا هي؟ فينا هو؟ ما كاين لا غادي لا جاي. من نهار جينا وحنا كناكلوا غير في الروز، كيسخنوا لينا في الماء طايب. شحال من يوم ما.